هنيئا لمن يبتليه الله ولا ييأس من رحمته، فالله قد يجرح لكنه يداوي، ويمرض لكنه الشافي. يا رب، إن كنت قد أذنبت فقد ابتليتني حتى صرت حملا ثقيلا على نفسي، فيا رب اعف عن ذنبي واصفح عن جريمتي. ربي، سئمت حياتي ومن مرارة نفسي فاضت شكوتي، فلا تدينني وعرفني تهمتي. يا رب، أيامي قليلة، فتحنن علي وارفع البلاء عني قبل أن تحتويني ظلال الموت وظلمات القبر تبتلعني.